انا كنصورك. باقي هنا قهوه. اه باقا، الترموس عامر. اصلا ما شربتوش نتوما القهوه. شربنا اتاي، كنت consommé بزاف. ها كتضيعي هذا، كديري اتاي. شربت قهوه. المهم درنا، اللي بغى شي حاجة يشربها يشربها. لا، انا لا فدوى لا وليداتك الصغار. مالهم؟ كنا كنشربوا اتاي. صحابي لك في البراد صافي. شنو بعدا ما كتشرب لا قهوة لا اتاي الكبيره. اه، الماس. والصغيرة كتشرب اتاي. الله يحفظهم وينجيهم. امين اخويتي، ويخليك انت صحيحتك. امين. كما كتشوف هاد النهار دابا انا واكرام، فدوى مشاتي وبنياتها، الله ربي يحفظها، يحفظ بنياتها، يحفظ وليدات الجامع. هي مشات، بقيت دابا غير انا واكرام غنديرو الغدا. ايوا غنديرو الغدا، غير قدنا من شي الليل. من الليل عاوتاني ان شاء الله شي حاجة اخرى. يرحم الله من هنا الليل. والله الا ما دابا الصيف. ما كتقديش توقفي في الكوزينه، الحرارة. والله الا عاد انا عندي شوفي الكوزينة مهاويه زعما. كطلع على الزنقه. ولكن ما كاينه الحراره. لا، تفات فيها الحراره. ياك. كيعيطوا بالعاده. والله الا انا مشيت وصلت قبيلة في عرفتي بغيت نموت. ولكن راه 41 فاس احسن من 38 ديال هنا. ياك. عرفتي هنا راه كتكون ما كاينش الهواء. عرفتي والله. الرطوبه. اه، الرطوبه. الحمد لله على كل شيء. دابا غادي نمشي نقليو الفريت وناكل شوية ديال الحوت، شوية ديال الزعلوك، وناكلو انا كي كيقولوا مقتطعات اللحم. كنا كلشي اللحم اخوتي اللي غير شي ما كتيلا. غير اللحم اللي يعني كتاكلي لحوم. غير شويه، المهم غير شويه، ما كناكلش والله. اللحوم الحمراء. ايوا ديك الساعة ترتاحوا شويه. نديرو القيلوله. نديرو القيلوله. نديرو القيلوله، ما غادي. المهم مور العصر نكونوا خارجين. ياك. يود العصر نصليو ونخرجوا. عاوتاني خصكم تبقاو معنا باش تشوفونا فين غنمشيو انا واكرام، ونشاركوا معكم حويجات اخرين ان شاء الله يا ربي. انتم معنا يا متبعين ديال اختي عيادة الغزالي الفنين، الله يجعل ربي يحفظكم وينجيكم ويسعدكم ربي في حياتكم ويعطيكم راحة البال يا ربي. انا ديما كنطلب غير راحة البال، راحة البال هي اهم. اللي كانت عندك راحة البال عندك والله الحياة قسما يا بنتي يا كامله. اكرام، راحة البال ما بقى كيهمني حتى شي حاجة غير راحة بالي صافي. لا عندك راحة ماشي الا كانت البال. عندك راحة البال واخا يكون عندك ما عرف اشنو يا ما تحلل حتى شي حاجه. اي واش غنقول لك، كيقول لك اللي ما بقاو عنده والدين ما بقات عنده حلاوة في الدنيا صراحه. الله. والله يرحمه الله ويوسع يرحمه ويرحم عليهم. الجميع يا ربي. امين يا انت الله يخلي لك مينتك. امين يا يا ربي. ربي، تهلاي في امين. مينتك بزاف بزاف. وضروري، بزاف. راه هي اللي عيني كاينه. تهلاي فيها. ضروري. انتم معنا حتى نكملوا هادشي ان شاء الله. انا طلقت الفيديو. طلقتي؟ هاي. كتجي من تما. لا، ما تنبانش. لا، هو لازم تقربي هكا، طرقتي بزاف. انت راك عافية عافية بالظهر. اه، عافية بالظهر، كنغسل الماعن. يا اختي انت عطي بالظهر ولا عطي بالوجه؟ هاي. ها. هاي. يا اختي ماشي مشكله، شوفي ماشي خسارة في المتبعين ديال العياده، ماشي خساره. الصبر نكون غير خفيفة على قلبكم ان شاء الله، وان شاء الله شي شنو نقول لكم، شي التعاليق ديالكم تكون زوينة وتفرح ليا قلبي. الله يجعل ربي يفرحكم ان شاء الله ويعطيكم ما كتمناو. ايوا اش غنقول لكم، قلا دابا خاصني نحاجيهم ياك. حاجيهم. شنو طراش جرب فينا. بدينا الفيديو الله يخليك، بدينا الفيديو قلنا حتى نخرجوا للزنقه ونمشيو نكملوه. انا عندي واحد الغرض نكمل به عاوتاني واحد الفيديو، وهي عاوتاني نكمل معها فيديو عاوتاني واحد اخر، عاوتاني في حاجة واحدة اخرى، باش ما يجيوناش الفيديوهات بحال بحال، باش اللي تفرج فينا ما يملش منهم. عرفتو ملي مشينا مع الشمس واخا خرجنا حتى العشية غير ضربت فينا الشمس، وليت انا ويا عرفتو بحال دوك الفيران اللي دايخين دايخين. لو كلهم السمو. حق الله انا بعدا ما كرهتش كدوك الجرادي مع طنجه فيها الجرادي بزاف، دوك الارض فيها الكازو، ما كرهتش نمشي نحط راسي تما ونتجبد. شتي فاش كنت انا مشتي كاع درت شوفي. رجليا بعد شي ساعات كيضربوا لي حتى واحد. انا فاش كنشوفك هكا كنبغي دابا نولي شجاعة شوية كنتعكر. يا ولكن شتي قبيلة اش كنتي كتقداي جلست حداك ما لا قدرتش. صافي والله الا زعما الصراحة الله. انا صافي هاد الناس دابا كيقضي عليا الدواء الحساسية كينعسني. صح بنتي والله الا الله يجعل ربي يشافي. امين. عرفتي والله ما قدينا لا زعما لا ندورو كيف بغينا ولا نتسالو كيف ما بغينا لا والو، صافي غير قضينا داك الغرض اللي مشيت عليه وتسخرت عليه صافي. في التالي بدات هي كتقول لي صافي نمشيو بحالي، كنقول لها صافي باش نمشيو بحالنا، انا كنقول لها صافي حتى الغدا ونخرجوا. يا باش شوفي بس صافي غير يلا. صوري معايا ملي كتقولي لي يلاه نزيدو شوية ندورو كنا غير زيدي يلاه نمشيو ندورو. انا راه جبت طايحة كنقول لك ندورو. يلاه زيدي. واحد البلاتي انا معاك عيانه. ولكن لا عاوتاني واخا كنت غنصبر عاوتاني على وجه اكرام. لا. نمشي ندور شوية وتسالى شويه. أنا هي عييت. اصلا جات باش تفوج شويه، ايوا انا عاوتاني فاش خرجنا قلنا لا نقضي داك الشغيل ونمشيو ندورو شويه. والساعة والله ما نكذب عليكم، الشمس دوختنا هاد النهار، ما عرفتش علاش، انا والله ما عرفت علاش. هنا. جينا للدار صافي، مشينا تسخرنا، جينا دابا لقيتونا راه حنا كنوجدوا العشاء انا واكرام. قالت لي بارك علينا غير داكشي ديال الغدا اللي بقى ناكلو. قلت لها لا، ضروري نوجدوا غير شي حاجة خفيفة وناكلوها. هي مولات الخير تستاهل كل خير، ما الصراحة والله ماشي غادي نخسر عليها شي حاجة اللي ما كايناش، ولا تستاهل كل خير، بحال بنتي اللي يعني اللي غنديرو مع بنتي غنديرو معاها حتى هي، والله ما عندي الفرق بالله. عندك داك الفريتي تحرق. انا مازال. انا لا. انا انت داك الفريتي تحرق. صافي تروى هذا. تعرف قالت لك تغسلي الماعن وانتم. ضروري باش حنا جالسين ما نقدرش الشغال. والله عرفت عليك تحرق. كلشي ما يمكنش. والله بنتي لا مرحبا بك. كنتعاونوا انا وياك، مرحبا بك. ماشي مشكلة. هادي بدا تحقق جبت نديرو هذا ماشي مشكل. ياك. اللي بغيتي. كنزعلو. كاين لا لا. كاين لا كاين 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 هذا. هذا اللي بغيتي. نديرو الصوص. ديري الصوص. صافي. انا راه ما عنديش مشكلة، اللي درتها نحطها حدا فوق الطبلة يمكن ناكلو. لا والله شوفي نعمة الله كلها وحده، والله انا ما عندي فيها الفرق، ولكن انا ما عنديش والله، غير خبيز وزويتينات انا والله بحال إلا. هادشي اللي كناكل في دارنا. غنضحكوا ونشطوا. انا عندي الاهم هو نضحك والله الا. دابا عرفتي شنو نديرو؟ واش نتواردوا شوية؟ نطلعوا العشاء ونطلعوا في السطح طلبنا نتساووا الهوا. شوية. هاد النهار والله القسم واحد الحراره، سبحان الله العظيم، الله يجعل ربي يبرد علينا ويبرد على الجامع ان شاء الله. ولكن الحمد لله كاع اللي كتجي من عند الله حلوة وعزيزه، الحمد لله. عليها. نهار مبرد، نهار سخون، نهار فيه العجاج، نهار ولكن نهار سخون في طنجه ما عرفت كان يكون نهار في بنتي والله الا زعما الصراحة الله. انا غتوحشت ماما، خليني نمشي بحالي. ويلي انا توحشت ماما، ولا توحشت ماما، انت كتعيط لها كتقول لها ماما راني توحشتك، هي كتقول لها يا بنيتي توحشتك، انا قلت لها ماما كتقول لي توحشتك، شنو ما غتجي؟ حتى هي مسكينه توحشتها. كتولي تسكت، كنقول لها شو حشينا بصح. مع بوحديتها مسكينه. صافي غير جلسي. والله الا مسكينه ما كرهناش حتى هي جات، والله ما كرهناها. وعياده ويا جي ساكك واجي جي مرحبا بك، اجي والله الا اختي الساكه جات. صيدك توحشت انا وياهم كنتفرقوش كاع، بحال شي هكا فوله ونصومو على رجلي. ولا تقسمت. فيما شتي ماما تشوفيني معاها. سبحان الله العظيم. دابا فاش تفرقت هادو هما عليها. البنات هكا كيكونوا مع الماوات. فاش تفرقت عليها بزاف بزاف. واش عارفين ما دير. إيه. عقبال ان شاء الله يكون الفرق ديال شي زمان ليك ان شاء الله. بغيتي امي؟ ما بغيتيش شي bébé؟ لا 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 بغيت. لا. الله يبغيني انا وماما ماشي مشكل. ياك امك غزاله كلشي يبغيها. ايه. والله يخليك بنتي ميمتك ويخليك آمين. معز عليك، والله يجعلنا نكونوا خفافين على قلبكم ان شاء الله يا ربي. واكرام غير الصوت ديالها حتى هي راه منوسان في الفيديو. ياك. والله الا والناس تعرفوا عليك غير صوتك. الناس عرفوني. والله الا غير صوتك هضرتي تعرفوا عليك. ثقيله، ما كلشي هضرتي مفروزه ثقيله. دايما. ايوا خليكم معانا. ها انتم معنا لما انتم. سمحي لي عذبتك معايا والله الا. سمحي لي ما تقوليش ديك الهضرة. والله. سيري سيري شنو خسرت عليك؟ شكراً. شنو درت عليك حتى انتيا؟ الله يهديك. ما كنتيش كتاكلي، ما كتاكلي والو. ها دايرين جوج حبات ديال الصوصيص، ماشي شي حاجة. واه شوفي. والله قسم. المهم القياس ديالي انا وياك والله زعما خوتي ماشي زعما ما كنبغيوش زعما نديرو شي حاجة اللي بزاف وكثرنا، غير القياس انا وياك بركة مع باقي الحوت وباقي زعلوكه وباقي مازال كلشي. الغدا ما كليناش كامل. مقلة تكون شي شي حاجة. والله. لا سيريت انا معاك كنهرب. ولات فيا فوبيا بالخلع. طيب شجرة العرق خليها ناقص قليل باش يطيب لنا مزيان. هات هي زعلوكه باقا في الطاجين. الحوت. ها هو مازال الحوت. مازال كلشي تبارك الله خير كله باقي. باقي بطاطا وبطيخ وشوية د العنب. فاش كانوا حتى البطيخ والعنب تيقول لك الناس راني كنتشطر عليك. القياس اخوتي اللي غتاكل. انت دابا هي غتاكل العنب، انا ما باغاش العنب. تاكل العنب والبطيخ. وبركة. نقطع طبسيل كبير غير غنرميوه. نبقاو انا وياك هنايا. السويله بقات هكاك. فاش كانوا البنيتات ديالك، الماس وريماس. كنت عنده انا وياهم كناكلو. دابا. هما صغيورين ما كياكلوش، ولكن حنا هكا كاملين جمعيه. بقيت انا وياك، انت اصلا ما كتاكليش بزاف وانا اكثر منك. ماشي دابا الصيف، انا في الصيف ما كنقدرش ناكل بزاف. هذا المشكل. في البرد كناكل، ولكن في الصيف اختي غير شويه. كتدمقي وصافي. كيعجبني غير ال dessert ولا شي حاجه كبابه. وهذاك هي الماكله، الشلاضه وصافي. ولا الشليضه. باش تشوفي بزاف، باش تشوفي بزاف في الكوزينه في الصيف راه مصيبه. صح، ماشي على الوقوف، راه توقفي الا كنتي كتاكلي يعني توقفي. انا كنتغلب، الصيف كيغلبني سبحان الله. شنو قبيله قلت لك، انا اعز حاجه عندي هو الربيع. الربيع عندي احسن فصل. كنحس بالحياه ديالي تما كتشرق وكتنور. احسن فصل. الصيف لا، الصيف ربي يسمح ليا كنتغمق فيه وكنتزير شويه فيه. اويلي كنتي ساكنه في فاس تشوفي الغمقه ديال بصح. فاش كنت جيت عام الاول، فاش كانت اختي مريضه مسكينه، شتي اختي شمشتحه، الله يجازيكم بالخير اللي تفكر اختي شمشتحه وسول فيها. قالت لي اكرام راه سقساو على اختك شمشتحه. شنقول لكم اخوتي، اختي شمشتحه كيبغى الله، راكم كتعرفوا مول داك المرض راه كيكون بين يدي الله سبحانه وتعالى. غنقول لكم راه برات، راه ما برات شي، غنقول لكم راه مزيانه، راه ما مزيانه شي. المهم راه عايشه الحمد لله، راه مازال ما بين في وسط وليداتها. الله يجعل ربي يطول ليها في العمر ديالها ويخليها لوليداتها ويشافي جميع المرضى كاملين ان شاء الله يا ربي. كنت كنقول شي دابا نجاوبهم. مسكينه الله يشافيها ويعافيها. الله يشافي الجميع ويعافي الجميع يا ربي في هذا النهار. ايوا انتم كما كتشوفوا نهار فرحه ونهار بكيه ونهار كل مره ورزقه ونهار واحد، كل واحد وكيفاش العزاز ديالنا. ايوا دابا حنا غنديروا العشيوه ديالنا وغنمشيو نتعشاو انا واكرام. وهنا فين غيسالي الفيديو بعدا على فكره. صافي غيسالي، بارك عليهم بارك عليهم. صافي صافي بسلامه. غدا عاوتاني. وانت كتساودي معاهم حتى انت ما تسخاوش بيا. السلام عليكم، تصبحوا على خير. الله يخطيكم.